بطلت البسها، لا بعد تجيبي لي ثياب، بطلت البسها، هي بطلت البسها. جايبه لك من الصبح مستلميني، كل ما بلبسها بفتوح حوالي. طير وفرع يا ابو شعر، طير وفرع. كم سنة؟ روح تعال. طير وفرع يا ابو شعر، طير وفرع يا ابو شعر، روحوا طير وفرع يا ابو شعر. غيري لي ثيابي. لا لا تعال، ما فيها شيء، تعال. غيري يا اخي، ما عم كل النهار هلا طير وفرع يا ابو شعر. يا ابو شعر. تعال اذا بفقع بطيركم انا، طير وفرع يا ابو شعر. يا البوشار كله انا هيك. بتعرفوا انه انا هون صار عندي كراج بسكليتات؟ اي والله. بتعرفوه ولا ما بتعرفوه؟ شوفوا لي هالبطل اللي عم يتعلم يسوق هلا، ها؟ لحقوا الثاني، لحقوا احمد. يلا برافو برافو عليكم. يلا منوسع، دخل بالحيط. منوسع منوسع، دخلت معه انت. ها تفضلوا. شوفوا لي هاي البطلة الثانية كمان، شوفوا انه مشكلة المساحة صغيرة. وميرا يا بابا يا حياتي انت. شوفوا شوفوا ميرو متعلمة تسوق كمان، برافو برافو برافو. ورجينا عضلاتك الحلوة، شوفوا كيف تورجيكم عضلاتها، انه انا الي عضلات وغير شكل. وهذا السنفور الصغير. ايوه ايوه تعال تعال عندي، يلا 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 تعال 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 تعال. ايوه ايوه ايوه. عم ينسى انه في كبسة. شوفوا شو عم يعمل. صار عندنا كراج بسكليتات، هذاك بسكليتي انا. هذا لا لا، هذا هذا لننوش، هذا لإلي الاحمر. اخذتي لي بسكليتي انت؟ هذا انقطع الزرد، ما بعرف ايش كان مشكلته. اخذتي لي بسكليتي؟ ايش يعني؟ مين سمح لك تاخذي لي بسكليتي؟ مو كل شيء لك يعني الي، العكس صحيح. كل شيء لك الي؟ okay ماشي. مرحبا يا اجمل عيله بالدنيا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ رجعنا لكم بفيديو جديد، اشترينا لكم كوميات كوميات نعناع. اليوم رح يكون نقضي يوم كامل معكم، يوم العطلة، كونه يوم اليوم جمعه، وجمعه مباركة عليكم جميعا ان شاء الله. فقررنا انه نقضي معكم يوم كامل. شو بنعمل يوم العطلة؟ شو كذا مع الاولاد طبعا. الروتين هذا كاول بلشت الصيفية. ايوه اول روتين مع احمد وايهم رح يكون. انا ما بعرف كيف الاولاد عم يلعبوا بالشمس، عن جد الشمس. بتحسوهم ضد عاملين صبي على راسهم، انه عادي الموضوع، ما بيهمهم على كل الاولاد هيك. عرفتوا كيف؟ قبل ما نبلش بالفيديو ما تنسوا الفيديو لايكات، تشتركوا بالقناة اذا ما كنتوا مشتركين، وتفعلوا زر الجرس لتكونوا جزء من عائلتنا. حساباتنا الانستغرام والسناب شات رح تلاقوهم تحت بصندوق الوصف. ضيفونا عليهم لتعرفوا يومياتنا اكثر على السناب، معكم على مدار ال 24 ساعة. حساب العائلة وحسابي وحسابنا ننوش. تعالوا لهونيك وعيشوا معنا اجواء كمان رح تحبوها كثير وعفويه. وايه صح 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 صح. وبدي اخبركم انا وننوش اول شغله عملت لكم اغنية. ايه كيف نسينا عنوان السيدة الاولى بالنكد بالنكد، عرفتوا كيف؟ وعملنا لها فيديو كليب طبعا مع مخرجنا العظيم. راح تشوفوا رابط الاغنية بصندوق الوصف او اكتبوا السيدة الاولى على يوتيوب. وشكرا كثير سلفا لدعمكم لها الاغنية، خلال اسبوع راح تتخطى ال 2 مليون مشاهده. أيوة. okay خلونا نبلش يومنا معكم ومع الاولاد ونشوف. راسك. تفضلوا سيد راسي. انت شو؟ شو عم تعمل؟ نم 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 نم. شو جوعان؟ جوعان انت؟ شو بدك؟ اكل زيتون؟ تحب ليك وتمه اسود، اكل زيتون. ورجينا شو يا لاص الكرسي ولاص الدنيا. طلعوا شو عامل بالكرسي، بيقعد وبيعمل له هيك، طلعوا نتوره وكله. بابا شو بتحس انت؟ حماتي اللي انت حياتي. الله لا يحرمني الجمال ويسعد لي هالصباح. ننوش كمان هون هدول الصحون امبارح لسه، ها امبارح جابتهم جديدو جديدو. هذا هو هذا هو جديدو. هدول الصحون شوفوا اشكالهم ما احلاها. اي والله يعني عن جد موديلهم كثير حلو. كبينا زيت هون. حبيبتي خلص بعتذر انا. okay عادي عادي. حياتي يعطيكم العافية، انا مالي جوعان. okay ما بدي اكل، انا عامل diet. من امتى والشمس بترقعنا؟ لا حبيبتي مالي جوعان. اسمعوا على السمع وشوفوا الشو. مالي جوعان اخي، بدي اكل غصب عني، ما بدي اكل غصب، بدي اكل غصب عني يا حماتي اللي انت حياتي، يرحم ابوك احكي لك كلمة، بدي اكل غصب عني يعني. هلا نشوف. هلا جوز لكن ما بدك تاكل يعني؟ ما بدي اكل اخي، مالي جوعان. عامل diet، ما عم تصدقوا، عامل diet، عامل ما كله زيوت مرهدجه وزيوت شو اسمه ما خرج. سمعتي هالسمعه مين؟ بابا عم يلا اطلعوا انتم كلوا شو بدكم مني، انا بدبر اموري خلص، ما تاكلوا همي، ما تاكلوا همي، ما تاكلوا همي ابدا. استنوا استنوا شوي. شو قررتوا تاكلوا هون بعدين؟ ايه. يا سلام، عم تطير هاي. اجباري انا ما عليها شيء. بلشوا بابا، طلعوا حبيبي، بلشوا بلشوا جيبوا الاغراض، بلشوا يلا فريرة يلا، طيروا طيروا يا ابطال، طيروا يا حبيبتي انا. تلاحظوا ميرو كيف عم تتفاعل مع احمد وايهم. قلت لها طيري، عم صارت صارت تطير. بدهم هون ياكلوا هيك، معناتها على المسبح. okay. لا هلا الجو بعده محمول الواحد يقعد برا. لا لا بيتحمل الشوب، بس هو شد الشوب للامانة، شد الشوب. هوايات وهيك. صح. انت شو لابسه؟ لابسه بطيخه انت. لبست لي بطيخ. شهيتيني على البطيخ. تعي لهون، تعي تعي لهون. حبيبي اجوا الاولاد، اجوا الاولاد. ما بدي شيء، بدي افترس. ايش بدي، ايش بدي بالاولاد؟ لا عم لابسه بطيخه بتتاكل، بتتاكل. يلا يا ماما يلا. تاكل بطيخ. ان شاء الله ريته الف صحة. ما بدك ان شاء الله ريته الف. عمي كانك معصب. لا عمي ليش معصب؟ ليش بدك تعصب؟ انا عم بقولها يعني، ليش بدك؟ ما في شيء عصبك اصلا، بس مبين عليك معصب. لا ماني معصب، هات اعطينا خمسة. عمي انا والله حسك معصب، مدري ليش. يا الله. يا هم خرطين بالغسيل حاطين. شو شو هالبسه اللي لابسها هي؟ شو لماذا تنظر الي؟ هاي خربطنا فيه، عطيناه بثياب بابا. لابس البس الحزين هذا، بس هذا البس البس المغرور. بس كانك معصب. ماني معصب يا عمي. طب ليه ما طب عصب كرمال الله عصب. على شي عصب. هيك بدي اعصبه. هلا ما بدك فطار؟ اهلا بالأب. لا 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 انا شكرا، انا عامل diet. بس انا ما بدي اخجلك يعني، ما بدي اخجلكم يعني مشان اشارك معكم، ما تفكروني انا. عرفتوا شلون؟ امسكي حبيبتي شوي الكاميرا عني. اعطوني لهون عندكم شوي. خذوا يا ماما. اشيل اللقمة من تمي واحطها بتم ابني، عرفتوا؟ باخذها. ايوه انا عملتها بالعكس. مثلا بروح بدي يعني انا مشان ما يعني اشارككم، بس هون ننوشي خذي لي هون شوي. نعمل هيك بس من شان بابا اخذ الصحن؟ ايوه باخذ لي من هون هيك، بدي مشان ما اخجلكم انا، عرفت شلون؟ يعني انا ما بدي اياكم تزعلوا مني، ما بدي تزعلوا مني. كل هاي ما بده يعني نزع. شو بابا شو هذا لبن الجاموس ولا لا؟ ايه لا مو هذا الجديد. وينه لبن هذاك الجاموس؟ الجديد. هذا الجاموس ماما، هون صبيت لك. no مو جديد يعني انه هذا قديم صار له سنة عندنا، لا هذا لبن الجاموس. هذا نحن جبناه. في لبن جاموس، ذوقوا لي هاللقمه من ايدي ان شاء الله ريتوا نفسي. شو no بنت ال no؟ بس هاللقمه ما رح اكل، ما بدي اكل، لا تخافوا. بابا عمل diet. صحتين وحدة الحارة، صحتين. خلص شبعت؟ بس عمل diet. يا علي. يلا حبيبي يلا كلوا من شان هلا كل العيلة بدها تنزل بالمسبح. كل العيلة كلياتنا رح ننزل نسبح هلا. عمي ليش معصب؟ ماني معصب. لا ليش مبين علي انك معصب؟ ما بعرف. مين بدك تقعدي بالكرسي فوق؟ خلص قعدي هون يا بابا يلا. أمينة الساعة 2 الظهر بدهم يطعموني، صار غدا. تعي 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 معي. يجي محاشي محشي، طالعي محشي محشي، كوسة كوسة مع مرق مع هيك، طلعي طلعي طلعيني طلعيني، من كل عقلهم بده يفطروني بيض طالعيني. يجي لحم يجي زيادة، الاكل طيب هذا. ايوه مو انت قلت diet بابا؟ اه؟ مو قلت diet؟ انا اي diet، بس عند اللي انا بدي المهم. اكل كوسة. انت مين سلطك علي؟ مين قال منين جبتي لي؟ منين جيتيني انت اخي؟ ايش بدكم مني؟ سريع سريع، سوي سرعة سوي سرعة. المهم النية بال diet، أنا بدي أعمل diet، المهم النية. يا عيني عليك يا عيني، وين مرقة هذا؟ مرقة وين؟ فينه؟ أيوه ركب داخل، ركب داخل هذا. سريع، ما بلا يسكن، بلا ما بدي يسكن. طلع أنا يسكن، أنا يسكن هون. ركب أنا داخل، ركب. حطي لحم، لحم، أول شيء لحم لازم، هذا هي من رقبته، من رقبته. ركب ركب ركب، حطي لحم، حطي لي هذا، هذا من صدره، صدره للخروف الرواية هذول. أيوه حطي لي، ركب ركب داخل. ايوه هلا محاشي على المسبح، بنقعد انا وانت وهن بيسبحوا، انا وانتم بنقعد بناكل بالمالديف على المسبح، مالديف ريتشو هذا. يا سلام يا سلام يا سلام، طلعوا طلعوا شيء ببكي. إيه منيح المحشي ما فرط، لا كويس. شايفين شايفين الدسم، شايفين هذا؟ لك هذا ما بيفرط، هذا محشي حماتي اللي هي حياتي ومحاشي ننوش هذول ما بيصير يفرطوا. وين يفرطوا؟ شوفوا لي هالبنجانه، صار لازم اروح اصح لها لننوش تجي تسكب لي، هي خليها تسكب لي. ان شاء الله ريته الف صحة، ان شاء الله مطرح ما يسري يمري. تعي حبيبتي بس بدي اياكي شوي من بعد اذنك، تعي. خلصنا اليوم. تعي تعي بتشيلي بتشيلي، بس تعي بدي اياكي 3 دقائق بس بالمطبخ، في شغله هيك هيك. تعي شوي معي حبيبتي، تعي. ايش بدك؟ خير ان شاء الله. لك خير يجي، خير يجي للجميع ان شاء الله، خير يصيب الجميع. تفضلي حياتي، تفضلي تفضلي تفضلي، بس من بعد اذنك. سخن محشي؟ ايه ايه بسخن محشي انا. زكاتك بس الله يخلي لي اياكي، حطي لي اياهم هيك بجاط وعلى المسبح الله يخليكي. وعلى المسبح؟ ايه ايه بدي اكل من المسبح مشان احس حالي بالمالديف، بتعرفيني بحب هذا الشعور. ماشي حبيبتي، تعي هلا، تعي ناخذ طيارة وندفع مصاري ونحجز ونروح على المالديف. هي المالديف. إيه بناخذ، ليش لحتى ما ناخذ؟ لا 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 لا، انا هون بعيشك اجواء المالديف، ما تاكلي هم، لا تخشى شيء، بسرعة سكبي لي سكبي لي، انا عامل دايت، سكبي لي. حسكب لك بعد. سكبي لي سكبي لي حياتي، اللي حبيبتي حبيبتي انت. شو حكيت؟ حياتي حبيبتي ما قلت شيء، حياتي حبيبتي قلبي كبدي معلاقي مصراني تخين هيك، معلاقي تخين. محشي على الصبح ثقيل على المعدة. ما شغلتك، مو على الصبح، الساعة 2 وشوي صارت. يا سلام، حورية طالعة وبإيدها محاشي لريتشو، حورية وطالعة من المسبح. شو؟ نسبح هيك نقطة هيك. هيك بدك تسبحي؟ ايه. برافو برافو. اقعدكم. يا عيني. لا حبيبتي، بالمالديف تبعي هذاك. تمام. بلكي نقط بالمسبح، بدنا نسبح. يا اخي ايش ما لا تاكلي همي، ما تاكلي همي، انا باكل وبغسل زفرتي، بظبط اموري. لك انتم ما خلينا نضيع الموضوع. okay، لك انتم ما شفتوا هون ننوش المزوقه شو عامله؟ شايفين شايفين الحركات والترتيب وهالارانب. كنت جبت لك ارانب حقيقيين حياتي. لا حبيبي شكرا، الارانب الحقيقية ما بيشيلوا. شوفوا شوفوا كيف، يا سلام يا سلام. هون التزيين. وهون وهون وصلت بعد العيد، وصلت بعد عيدهم، عيد الفصح، عرفتوا؟ شايفينها؟ شوفوا هالبيض شلون هيك معلقين على الشجرة، كلها صيصان فيها تفاصيل غير شكل. شايفين؟ هدول الصوص هذا كيف فاتح لي تمه وعم يقول لي ريتشو تاكلني. قطع راسه للصوص، قطع فك ورقبته. والله في تفاصيل كثير حلوة هون، والله كثير كثير طلعت تزيين حلو، هيك حركة بسيطة بس غير. بيصدف العيد مع رمضان، هي أول مرة. أيوة بعد رمضان. يلا تفضلي يا حبيبتي، يلا نشوف الأولاد. يا عيني يا أمي أمي ليك. جاهزين أيها الأبطال؟ جاهزين. ورجوني ورجوني الأبطال شو رح يعملوا هلا. صار لهم زمان عم ينقوا بدهم يسبحوا، عم لهم يا بابا الجو بس، الجو بس يكون ما في هوا، بس هلا إنه طالع شوي بس مقبول. سبحوا قبل هلا، يلا انزلوا لشوف، ورجوني ورجوني حالكم. هوب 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 هوب. يا عيني على البطل احمد، يا عيني يا عيني على حموده. وانت طلعوا هذا بيسحل سحل. يلا ميرو يلا ميرو. لك لابسه فواشات وبدها هي. على فكرة كلهم بدي احطهم بدورات سباحة على الصيفية ان شاء الله، لانه ما بيعرفوا يسبحوا. يلا انزل لشوف، فضحتنا. برافو الشطوره، برافو برافو عليكي انت يا بطلة. شايفين ميرو؟ يلا اسبحي على ظهرك لشوف، اسبحي اسبحي، نامي لشوف، نامي على ظهرك. شوفوا شوفوا كيف بتنام على ظهرها، يا سلام. ما بدي يا الله شو بردي. يعني بدك تطلع لفوق بهالحالة؟ لا بابا هلا بس شوي ورح انزل. عم يقنعني هلا، عرفتوا؟ سنود ما بدك تسبح؟ هذا بيستنى، بينطر 6 وقت، هذا بيستنى نانتو سيد راسي. هلا تيتا عم تلبس هلا جاي. يا عيني عليك يا عيني يا ننوش. لا ما بتغير رايك؟ لا حبيبتي لا، مستحيل مستحيل. شوفوا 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 يا حياتي، تعي تعي تعي، يلا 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 يلا، هيك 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 هيك، ايوه هيك هيك، ايوه. تجي لعندي بتقلي بابا هيك هيك هيك، انه انا هيك بدي اسمع. هالمرة غير حركات. يلا لشوفك، يلا لشوف، يلا. يا بطل، يا سلام عليك، هذا هو احمد. يلا روح انت. يلا يا ماما لا تخاف. عادي عادي، هو قلبه قوي بس هو قوته داخلية أكثر ما تكون خارجية. عرفتيه؟ هو بطل. ها شوفوا راح بلش يظهر، ها بلش يظهر البطولات اللي جواته مخبيها. ايوه حماتي اللي انت حياتي يا بشني انا الحورية، طالعة طالعة من البحر. حوريات انت وبنتك. بنتك السيدة الأولى لما بتسألني حماتي، قلت لهم كنت عم صور سنابات وعم قول لهم لما بتسألني حماتي كيف بنتي معك؟ السيدة الأولى بالنكد على الإيه واللا بتعترض، ما فيني زعلها يا ناس، دلوعة قلبي هالبنت. قام صاروا يستخدموا الصوت على تيك توك، انتشرت. مبسوط؟ ها؟ مبسوط؟ لا ماني مبسوط اكيد. ليش؟ معقول اكون مبسوط؟ ما انت بدك يعني ما اكون مبسوط، شو بدي لا بدك تكون مبسوط. ما خلص روحي سيري تحت. يا ريت شو بدي ادخل لجوا، يلا منك. كلهم اكلوها. بابا بدي انا بدي ادخل احضر الاغراض. يا عادي بتدخلي بتحضري الاغراض، شو القصة لا بصير برد. طيب روحي كمان هي. لا بدي اروح. لا لا عن جد لا، بدي فوت احضر الاغراض. عادي بنفوت هلا انا وانتي، تفضلي. ها لا انا ماني فيت، انا بدي اكل محاشي سيد راسي، اعطيني لو. ايش بجيبك حبيبي؟ شو هاي؟ هاي تبعت ميرو. For me، for me، انها لي. بعده بده ينزل القرش. هلا رح نقص لهم من المي، انا عرفت شو. إيه؟ بس انزل تطلع لبرا بدي نقص لهم منها. وانا يي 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 يا ريت شوي. اي اي ولك لك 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 اي. صاحبتها مدام. هاي لا لا ما بصير. For me، for me، not for you، for me ميرو. For me، for you. لا لا انه لا لا لك انه لا. برافو برافو شطورة. برافو. هي بطلة. يلا تعال عندي انت لشوف، تعال عندي، تعال عندي لشوف، تعال شوف. ويلا 1 2 3. ايوه يا بطل. لا المي كثير دافية بس لننزل. ما تخاف، اول نزلتها بس. ابوي بده ينزل. تعال عندي انت، هذا مستحيل يمسكني حاله. بابا بنزل لحالي. بابا تعال. اعطيني المحاشي، روحي جهزي، لا مشان نقعد كلنا سوا. روحي جهزي لنا القعدة وتعي عندي. يلا حبيبتي يلا. ماشي. وهي حضرت هون المكسرات والنقرشات كلياتهم والشيبسات والعصير، بس انا بحياتي عمري ما شفت حدا بيحط مكسرات جنب المسبح مع محشي مع ريتشو، كل شيء بيصير. عندي كل شيء بتشوفي. بعرف. اللي مضيعتيه بتلاقيه عندي. حياتي. طيب بعد ما تسبح شو رايك تاكل؟ اعطيني اياه هلا هون ست راسي. لك يا ابن الحلال. عمي حول. طيب برقبتك ها. بابا عم ياكل بس. شو حماتي؟ وين رايح؟ تعي كلي معي محشي بقلب المسبح. لك امي جنون فنون، شفتي صهر كيف؟ ناقص بس تفتح الشلال عليك. هاي لمك خلاص. يا ابن الحلال. صح. هلا ايش يعني الاكل اكل، ايش لسه بالمسبح؟ ايش يعني برا؟ لا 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 بالمسبح بنشرح اكثر. اوعى توقع دخيلك، اوعى توقع. قلت لي غير نكهة انت مو؟ ايه غير نكهة، ايه صح. يا ابن الحلال انا والله خايفة يقلب، طلعوا وين قاعد؟ خايفة يقلب انا. حبيبي تعال حبيبي تعال. لوت بلوزته، لوت ثيابه. الله يرضى عليك يا امينه. امونه انت، ما في احلى منك. حبيبي لا يوقع زفر لك يا لوتت ثيابك، لا المسبح يتلوث. تعالوا لعندي سيد راسي، تعالوا. معقول ما ادوقكم كوسايات حماتي؟ سيد راسي تعالوا، انزلي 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 ست الحسن والجمال. تعي لهون، تعي حبيبتي تعي. كله مدهن هذا من صدره، من صدره للخروف هذا. ايه انا مو خروف يا روحي، بس ان شاء الله ريته الف صحة. الله لوت بلوزته، لوت الدنيا. جايبهم اطعميهم ام دوح. ان شاء الله ريته الف صحة وهنا. عمي بدك تضل متخبي هيك؟ قوم ورجينا ورجينا هالعضلات. قوم. تذكرت التحدي لما عملناه؟ بس كانت بوظ. وقت عملنا التحدي، عملنا التحدي كان برد برد والله. بس لا هلا الاجواء تمام، بس اليوم على الصدفة قررنا نصور فيديو عم نخطط له من امبارح. طبعا هو ما بده تخطيط، انه فيديو يعني يومنا. لا دافية ماما. okay بس ايوه ايوه ورجينا. الله عليك، يا سلام عليك، علي ما علي، انت لازم تكون بطل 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 سوريا. انت كانه بردت عمي؟ والله ما باردة. بس اول نزلت عادي، الحقوا الحق يلا. وانت وبعدين انت تعي لعندي، انت ما بيمشي لحالك، انت والله عم تاكل. تعي وينك انت؟ هي ننوش، شوفوها مسكتها، مسكتها لننوش. حيايا هلا باكلها. طلعي فيه، تجي لعندي وبننزل نزله رومانسية انا وانت. okay؟ تعي يلا، تعي تعي لعندي. عمي لا تروح، عمي قاعد بالزاوية عم يرجع. والله عمي باردة عليك؟ لا بس ما اخذت على الجو؟ يا عمي بالصيف طفي لنا المكيفات ومش لا في هواء عمي، برا في هواء. خليك تحت المي. ايه خليك جوا المي. ننزل كل واحد لوحده. لا حبيبتي مع بعض نزله هيك رومانسية. يلا عدوا لنا 1 2 3. لك وينك انت؟ شلونك؟ حسيتي حالك؟ حسيتي حالك روميو وجولييت؟ حسيت حالها، حسيت حالها روميو، انا جولييت. لا انا حسيت حالها جولييت، انا روميو، روميو انا جولييت. هي قصفت. لا ولو والله عمي تمام. الهوا لا، لانه برا المي انتو. ها والله تحت المي دافيه. ها دافيه دافيه تحت المي. جايين على نسبح الاولاد نسبح. على فكرة هدول الدفاعات اللي ركبناهم شايفين؟ والله غير شكل. حتى لك لك سحبتني سحبتني. حتى بيعملوا مساج للظهر طبعا. والله بيعملوا مساج كثير حلو. دفعهم قوي. واحد. يلا. لا لا ما زبطت. لا لا اماني اماني اماني. شو حماتي؟ بردانة حماتي، بردانة حماتي. يقبروني الصبغة، يقبرني الصبغة شعراتها ما احلاها. يقبرني جمالها انا حماتي. خلاص اتركها. يقبرني جمالها. اتركها راسها يوجعها، اتركها يا عمي، اتركها راسها يوجعها، لا تق عليها راسها مي. انت مشان راسها عم يوجعها؟ حنون حنون حنون. عاد بابا. اتركها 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 اتركها. طول بالك خلص ما عاد اقرب على حماتي. بس بدي اقول لك كلمة، يقبروني الصبغه شعراتها تقبرني. يقبرني جمالك يا حماتي. اتركها. اعطيني بوسه يا حماتي، اعطيني بوسه. اتركها بلا بوسه. اسحب اسحب اسحب. بابا بابا بابا. نظراته بتموت. هذا. لا له هذا بابا. انا هتا هتا بابا. يلا قول له هتا طب ولا بابا. شلون زورها اول شيء؟ يا عمي قول له هتا بابا. ميرو بردت ننوش. إيه، يلا، بسرعة، يلا. بسرعة بسرعة اعطوني مناشف. حياتي النعس انا. تنعس يا ماما؟ نعس يا حبيبي، نعس يا روحي. نعسان يا بابا؟ هلا على الحمام وعلى النوم يا عمري. لك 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 شافوا بين بين. روح يلا بين. يلا على الحمام يلا. يلا روح فضحتنا روح. يلا صرنا من مسبح على البسكليتات. بدنا فيلا اكبر من هيك لكن. اذا بدكم تلا وي وش وش فتت؟ شيل السكوتر مشان ندخل. جيتك جيتك انا ميرو ميرو ميرو. بدنا فيلا اكبر من هيك لحتى أوب أوب أوب. لا ميرو على بسكليتك. اوب اوب أوب، صار اصطدامات. شوي شوي يا ماما، شوي شوي. خبطوا ببعضهم. حبيبي نحن الكبار ما خرجنا نلعب هون. ها؟ ما خرجنا نلعب وقت الصغار بيلعبوا. ست ميرا اتركي موتور اخوكي، روحي على البسكليت مع اخواتك. ركسي ركسي. يلا يلا العبي العبي مع البسكليت على اخواتك. روح. وين تفصل الرمان؟ حتى المغرب. شوي شوي. اخ روحني بابا. معك frame حبيبي، معك frame بابا. انا وقفت ليه ما كبسته؟ عم ينسوا كثير ال frame الاولاد. لا مو هاد، هاد اليمين. حبيبي يا عمري يلعب معهم يا اخي. لك انت ما خرجك لعب بس لك لك يا ما عم يسمعك استاذ. حماتي انت حياتي. قولي صح لي اشرب قهوة مع حماتي اللي هي حياتي واقول لا؟ يلا بضل العب استناكي. يلا يلا يوبرني. تعلموا التوازن هيك بابا اول. ايه وزنوا حالكم بعدين بتصيروا بتسوقوا لحالكم. عرفتوا؟ شوي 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 شوي. ايوه شوي شوي بشيل لكم بس. ماما سوق انت وقاعد ازبط لك. ايوه انت وقاعد وقف. ايهم طلع شلون عم يزيد وزنه على جهة معينة. ايه فبتلاقوا طلعوا كيف الدولاب. يعني لا بيروح يمين بيروح يمين، يسار بيرجع يسار، فبتلاقوا الدولاب عامل ايه. لك يا عيني على قهوة حماتي اللي هي حياتي. انتوا شوفوا لي هالطقم الفناجين اللي جايبته ننوش. طلع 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 طلع. لسه في طقم ثاني. كله حركات. هذا الساعة من ساعاته وما بيشغلني. ولاد بديع اخذوا عنا. شو؟ يجي يشرب قهوة انت ولا ما يشرب قهوة؟ هاتي فنجان تاتا. شوفوا قهوة حماتي اللي هي حياتي. يا عيني عليك يا حماتي اللي انت شبك انت؟ انا عملت القهوة. انت اللي عملتي القهوة؟ كان بدي اشرب من ايد حماتي الصبح، شربت قهوتك. شوفوا العضلات عم تورجيكم، انا عم باكل ولي عضلات. بابا ما بدكم تاكلوا كيك؟ إيه بسم الله الرحمن الرحيم، ايه ما لحقتوا تاكلوا؟ ما شاء الله عليكم. تعالوا كلوا. اعطيني اعطيني. okay عائلة ريتشو وننوش، لهون بيكون وصلنا معكم لنهاية هذا الفيديو. عمي اخذ سنود وراحوا يناموا. العيلة كلها تدوشت، بس بعد السباحة، بعد السباحة ناموا وريحوا. وهلا بدنا نشرب القهوة على المسائية، قهوتنا المسائية على رواق. بنحبكم كثير، بنشوفكم بفيديو جديد. ما تنسوا فرجوا الفيديو like، تشتركوا بالقناة إذا ما كنتوا مشتركين، وتفعلوا زر الجرس لتكونوا جزء من عيلتنا. حساباتنا الانستغرام سناب شات كلهم راح تشوفوهم بصندوق الوصف، ضيفونا عليهم لتعرفوا يومياتنا أكثر. تعالوا على سناب أكيد ضيفونا، هدول حساباتنا ضيفونا عليهم لنكون معكم وتكونوا معنا على مدار 24 ساعة. أيوة على مدار 24 ساعة. هلا بدنا نقول لكم bye bye بفيديو جديد وفيديوهات حماسية كثير. bye bye. bye.